ايه يا عم بصينك ليه يا عم؟ الحق يا بطل. في حاجه يا بطل؟ لا مفيش حاجه يا راي. خلصان. ابعد عليك. مع الواد ده ولا ايه؟ عم بصينك كده ليه؟ احنا والله عايزين نتنا زعلان مش عارف لو احنا نعمل مع اللي يا بابا يا عم انا عايز اقول لك احنا دلوقتي كده احنا بنتفاهم. هو انا عادي يا عم تاني لو اتكلم معانا انا الدرك رجع تاني كلام ولا ايه؟ يلا بقى كده عشان الوقت اتاخر بكره يعني نيجي بكره بقى كده في نفس الميعاد برضه هو نازل كده الصبح راح يجيب الفطار ماشي شوف برضه هو هيجيب لنا منه عشان هو كده ما بتاعش جوه يبقى احنا هنقعد جوه في القعده خلاص احنا بكره بقى يا باشا بيرجع الساعة تمانية كده بالليل تمانية احنا كنا بقعدنا هنا وقعدنا وروحنا كل حاجة يا باشا احنا راجعين بالليل نظبط حالنا وفي الاخر على الساعة 7:30 كده 8 إلى 10 نروح خارجين بره وهو جاي ايوه نثبته هنا كده يابا نثبته هنا ونشوف بقى احنا رايحين بس اللي هيجي عشان اللي كان جايب لي بقى واقف معاه فضل بقى وعامل لي زي التويلة ده يقول لي خلاص يا باشا احنا بنزح احنا بنزح عشان يسلك بقى عشان يسلك سيب الراجل اللي هو قوم ما تقعدش من هنا عشان يسلك هو قبله وربنا لنقدمها على اليوم ده وربنا متاكد يا اسطى المكان ده اللي هو هيجي منه اه يعني انا جاي يا اسطى هنا النهارده اه جاي لك اه جاي لك هنا كنت جاي يا اسطى والمكان ده بقى في عفريت ولا ايه شوية عيال طلعوا عليا
انت عامل ايه يا عم؟ الحمد لله كويس. ايه ده؟ ايه ده؟ مرات عوك ولا مرمي واحد عند ربولي بتاع الصبح. ايه ده؟ ايه يعني لسه الحوار ما خلصش؟ مش عارف انا امال انت عايزه مني ايه؟ مش عارف انت محصل ايه بس؟ ده كله عشان ما مش عارف. تعالى بس تعالى. اه واحد يجري معاك. انا شفتهم رحت جاري. انت بس انت ما قلتلوش ليه؟ اعمل ايه عشان اجيب لك؟ انت مكاننا بقى واحنا نفكر دلوقتي. انت تضيع نفسك عشان واحد زي انت عبيط ولا ايه؟ انا مش هسيبكم. انتوا شطرتوا عليا لوحدي. انا هطلعكم كلكم مع بعض واثبت لك ده. مش هنرحمكم. صحابك بيقعدوا فين يالا؟ انت صحابك بيقعدوا فين؟ بيقعدوا فين يالا؟ انت يالا هنا فين؟ قوم ورينا. قوم تعال. فين؟ تعال. هو ده المكان يا هو ده المكان. هو بتكتب عليك والله. هو ده المكان والله. هو ده المكان. ما تنطقش يالا. اوعى تتكلم. مالك في وين القاعدة؟ لا لا عوكا يا الحومات وانت كنت فين؟ وانت كنت فين؟ وانت كنت فين؟ وانت كنت بني عام حرام عليك وربنا ما سبك. حرام عليك حرام عليك. ده كان جدع. عارف يعني ايه شني من وسط الارض يا جدع؟ شرفك ما فيش حق. ربنا ما هنسيب حق. قوموا شيلوا معايا.